أصدقائي، أسعد الله أوقاتكم في كل خير. اليوم راح نبلش بشي جديد خارج عن المألوف، ونحكي لكم قصة حدثت بالعراق قبل 10-15 سنة، ولكن لم تأخذ الصدى الإعلامي الكبير. يمكن 20 أو 30% من أهل العراق اللي سمعوا بالقصة أو بالأحرى القصيدة، لأن القصيدة جدا جدا رائعة. راح نرجع نكررها لمسامعكم إن شاء الله تنال إعجابكم. قبل ما نبلش أصدقائي، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا زر اللايك والاشتراك لحتى نقدر نكمل مع بعض، لحتى يصلكم كل شيء جديد عم ينزل. أصدقائي باختصار، القصة بين شاب وبنت درسوا جامعة مع بعض، تعرفوا على بعض، صار في مشاعر متبادلة بيناتهم، لحد ما شاءت الأقدار إنه الشاب يتخرج قبل البنت، وهون اختلطت المشاعر عند البنت بين الفرح وبين الحزن. الفرح إنه الشاب راح يحصد سنوات التعب، سنوات الدراسة اللي قضاهم بالجامعة، والحزن إنه راح ينتهي أو تنتهي كل شيء، أيام، ذكريات، لحظات قضوها مع بعض. فكانت في أمسية شعرية قبل يوم التخرج، كتبت البنت قصيدة تخص فيها الشاب. طبعا هو ما يعرف إنه البنت راح تكتب قصيدة ولا عنده فكرة نهائيا. فيوم الأمسية تفاجأ الشاب إنه نذكر اسم البنت لحتى تطلع تقدم الشيء اللي كاتبته. أصدقائي طلعت البنت على الميكروفون وعينها بعين الشاب، عين فيها مشاعر، يعني فيها دمعة باختصار، مشاعر حب، مشاعر حزن، مشاعر فرح، فيها دمعة بعينها. فعينها بعينه شو قالت؟ قالت: أراك بروحي لو تنشد عمارة، أراك بروحي لو تنشد عمارة، وإلك مو طابق بقلبي عمارة، الحلة البصرة وديالة وعمارة، أحبهن وانحني للناصري، أركب العتب هوني وان تركتك، اهدمتك من دليلي، وان تركتك حرت ما بي أبقى، وان تركتك أحس طيحة سما فراقك علي، يا خيط من الشمس ليهمك الليل، يا خيط من الشمس ليهمك الليل، تغار وتحترق ما إلها داعي، علي شبيك لا تصدق اللي يكرهون، ترى يدمر بلد سم الأفاعي، يا بعد الروح فضلتك على الناس، وإلك طير القلب وديته ساعي، وصلت وياك حب ما شالت القاع، وعلى الدلال خطيت الرفاعي، وأنا خاف الموت لو باكر تروح، وبالتخرج منه يحمل فرقتك، رايح وثوب التخرج كان خذاك، كم قلب يراد وحن لغيبتك، شدتك هالروح أحلك مستحيل، وين نفس هالروح صدق، شدتك وانا صار سنين اعيشلك غرام، وروحي احلام وقصايد، خطتك عمت عين الجامعة خلافك تصير، ومداها الروح لو يوم نستك، عمت عين الجامعة خلافك تصير، ومداها الروح لو يوم نستك، اذا طاب الجامعة عيون عليك، انت حتى الباب عاشق طبتك، جامعة وقاعات تهديك الصفاف، وعاشق الطلاب كلش صورتك، لأن مو مثل البشر شكلك عجيب، ولا أظن من طين منشأ خلقتك، يلزم الطبشور روحه بلا يئيد، على الصبورة يهلي بجيتك، ورفضت الصبورة جي غارت عليك، ذبت الطبشور هي اللي كتبتك، انت ذا حتى الدرج صافن عليك، لأن من تصعد يدوخ بوجنتك، وينسى كل طلابه، ويعوف الدوام، وتصعد البايات تتبع صعدتك، انت كل ما ردت اشوفك معجزات، يعجز الكون وتعجز وصفتك، من تمر زعلان تأبين الدوام، وتضحك البصر على واهج ضحكتك، صيدلة قانون إدارة ويلفنون سمتك، قرصان عصرك سمتك، وأنا هسه عرفت سر الجمال، وشنهي أسباب التخبل خلتك، أنت أمك بالشكر متنزيه بيك، وللصبح تاكل شكر لحد ما جابتك.